السلام عليكم يا اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم بيزوره. واش كتعرف باللي القرعة ديال الريحة ديال Sauvage اللي كتخلط عند مول الروايح وكتمشي انت وكتقول لي عمر لي 30 درهم، التكلفة ديالها ما كتفوتش 10 درهم. اليوم غادي نحل لك الشكاره على business ديال العطور بالعبار والمستوحات، وغادي نعطيك السميات ديال الشركات والبلايص بالزناقي في كازا، وكيفاش تخلط الروح مع الكحول قدام ال client وتخرج همزه ناضيه. ركز معايا، هذا الفيديو فيه الصرف غليظ ومعلومات ما غيقولها لك حتى واحد فابور. البديه هي الروح او الزيت اللي كتسمى l'extrait. باش ما يضحكوش عليك، هبط للدار البيضاء وبالضبط زنقه الشاويه في درب عمر. تما كاين العمالقة بحال شركة ابرشيم وارجيفيل. تما كتلقى الزيت التركية اللي دايرة ال boom بالثبات ديالها، يعني ما كتحيدش دغيا. كاين محلات بحال عطور الاندلس او Parfums du Monde، حتى هما كيبيعوا، تقدر تشري من عندهم الروح بالكيلو او بالنص كيلو، وهذه هي المادة الخام اللي غدير لك لاباس. دابا غادي نجيو للخدمة ديال المحل. ال client المغربي كيبغي الشفافيه. كيجيك واحد وكيقول لك عطيني 30 درهم ديال Sauvage او Libre. السر هنا كتستعمل ال seringue، كتعبر ليه الزيت بدقه. القرعة ديال 30 درهم غالبا كيكون فيها 30 مليلتر، كدير فيها ما بين 6 مليلتر حتى 8 مليلتر ديال الزيت والباقي كحول طبي. هاد العملية قدام ال client كتعطيه الثقة باللي غياخذ الروح ماشي غير الريحة والماء. نصيحة من بيزوره، ديما زيد جوج قطرات ديال ال fixateur، داك المثبت، قدام عينيه وقول لي هادي باش تبقى لاصقه فيك الريحة يومين. هاد الكلمة بوحدها كتجيب ليك clients وحدين اخرين. القراعي والكحول هما المصداقية. باش تكون حريفي خاصك قراعي ناضيين. هبط القصريه الشاويه في كراج علال، تما كاين اشكال كيشبهوا الماركات العالمية بثمن كيبدا من 3 دراهم. رد بالك، الكحول خاصو يكون alcool dénaturé 96 degrés. بعد على الكحول الرخيص ديال الزناقي حيت كيدير الحساسية وكيخسر ريحه الزيت. المصداقية هي الساروت باش ال client يرجع عندك. دابا غادي نشوفوا الهمزة اللي ما غيهضر عليها حتى شي واحد، هي الهمزة ديال ال décant اللي ولات مؤخرا ولات قليله يلاه بدات. كاين القالب ديال ال décant للناس ال high class، كتشري قرعه d'origine originale دايرة 1200 درهم او 1500 درهم، وكتقسمها في قريعات صغار ديال 10 مليلتر. كتبيع ديك 10 مليلتر ب 150 درهم. ال client كيجيه الثمن رخيص حيت الريحة واعرة واصليه، وانت كتلقى راسك رابح في القرعة ال double او ال triple. هذه هي الهمزة اللي ما كيهضر عليها حتى شي واحد. دابا غادي نحسبوا ديك الريحة اللي كتخلط شحال غادي تربح فيها. الا كان الزيت والقرعه والكحول، يعني في هادشي كامل ما كيفوتش حتى 10 درهم او 15 درهم. هذه هي التكلفة ديال ديك القريعه باش كطيح. انت كتبيعها ب 30 درهم او 40 درهم، يعني الربح راه باين شحال. هذه هي الخريطة كاملة من درب عمر حتى المحل ديالك. الا عجبوك هاد التفاصيل دير like وخلي شي دعوه ديال الخير. كان معكم بيزوره، نتلاقاو في همزه جديدة، تهلاو.